السلام عليكم، انا محمد ودي قناه تلخيص على السريع. يلا بينا في تلخيص جديد، بس في البدايه نصلي على النبي ويلا بينا. بدايتنا مع محمد، شخص على قد حاله بيشتغل في محل موبايلات. بس محمد عنده موهبه، جه الوقت انه يتكرم عليها. وقبل ما اعرفك موهبه ايه بالظبط اللي يتكرم عليها، خليني اعرفك على عفاف اللي تبقى خطيبه محمد. صاحبتنا دي بقى بتبيع بيات حريمي على النت وبتكسب لها قرشين تلاتة منها. اما دي بقى تبقى الحاجه عواطف مامة عفاف، وده يبقى حسام اخو عفاف. اما ده بقى يبقى علاء اخو محمد الكبير. واللي عايزك تاخد بالك منه ان عفاف وعيلتها ومحمد وعيلته عايشين في شقة واحدة، بس كل واحد فيهم عارف حدوده. وفي يوم من التكريم اللي حصل ان الفكرة بتاعت محمد ما جابتش اصوات كتير، بالتالي ما جابتلوش فلوس برضه. ده غير انه فضل للاخر وبعدين ندوه. والفكرة بتاعت محمد عبارة عن تطبيق اسمه تطبيق صدقة جارية، بيلم بيه فلوس علشان يساعد بيها الناس اللي محتاجة. وقال لك كمان انك تقدر تشوف فلوسك راحت لفين ولمين والانهي مستشفى وراحت علشان يعملوا بيها ايه في الوقت دوت. زي ما انت شايف قدامك كده بالظبط، محدش من الناس كانوا موجودين من اول تكريمه ما بدأ اصلا. ومعظم الناس سابت المكان ومشيت. ساعتها محمد كان متضايق قوي لان الفكرة بتاعته ما تقدرتش من الناس ولا من اصحاب التكريم، لانه كان هو الوحيد اللي خد اقل مكافأة من وسط كل اللي اتكرموا، بالرغم ان الباقيين ما كانش عندهم فكرة ولا مشروع. بمعنى تاني كانت حاجات تافهة من وجهة نظر محمد وملهاش لازمة انهم يتكرموا عليها. بس تقول ايه بقى، الترند والنت والسوشيال ميديا كان لهم دور كبير في الموضوع دوت. ومن هنا جت الفكرة في دماغهم انهم لو عملوا حاجة للناس غير مألوفة واتشهرت وركبت الترند هيكسبوا من وراها فلوس بالهبل. وبعد ما فكروا كتير، تخيلوا وصلوا لايه؟ وصلوا ان هم جابوا حمار وخلوه يعيش معاهم في البيت، يعني اكلوه ويسحموه ويهتموا بيه كأنه واحد منهم بالظبط، وسموا نفسهم عيلة الحمير. طبعا ده مش محتاج ان اقول ان الفكرة دي طبعا فرقعت على النت وركبت الترند بسرعة كبيرة جدا. ومش كده لا، دول كمان بقوا ينزلوا على النت خناقاتهم ومشاكلهم اللي بيصوروها بالغلط، وشهرتهم زادت ومشاهدتهم زادت لحد ما وصلت وسمعت عند واحد اسمه الجوكر، اللي هو بيقوم بشخصيته الفنان باسم سمرة. ويطلع مين ده بقى؟ يطلع ان هو بيعمل من فسيخ شربات. الكلام ده بمعنى ايه؟ يعني صاحبنا ده بيبقى عنده شركة كبيرة لرعاية المواهب في مصر، مش بس المواهب اللي زي محمد اللي بتخترع حاجات مفيدة، لأ، ده هدفه كمان اللي هو الهلس اللي بيحصل على النت والتيك توك وكل الهطل اللي بيحصل دوت. فبيلقط عيلة محمد اللي عندهم استعداد يعملوا أي حاجة علشان الترند والشهرة. بعدين بيفضل يزغلل عينيهم بالفلوس مرة في التانية ويمضي معاهم عقود علشان ينفذوا لطلباته. طلباته ديت عبارة عن ترندات غريبة ملهاش معنى ولا قيمة، المهم عنده انها تبقى فكرة اول مرة تظهر للجمهور وتضرب معاه وتركب الترند. بغض النظر بقى عن الفكرة ديت بتتكلم عن ايه، وعشان يخليهم يوافقوا بسرعة على كلامه دوت، طلع ظرف فيه دولارات لكل واحد زي فرحة البدايات، وقال لهم طول ما انتوا شغالين مع الجوكر فانتوا على طول هتمسكوا الاخضر. كلهم طبعا وافقوا على الكلام دوت الا محمد. اصل صاحبنا ما كانش مقتنع بالكلام وكان رافض يمضي على اي عقود غير لما يعرضها على محامي، ومش بس محمد ما كانش موافق على الهبل دوت، دي كمان الحاجة عواطف ما كانتش عاجبها اللي بيحصل في بيتها، وان واحد غريب بالشكل دوت قدر يلعب بعقول اولادها ويخليهم يثقوا فيه وطلبت محمد ان هو يوعيهم ويلحقهم قبل ما يغرقوا. المهم بقى بعد ده كله ان عفاف ام عقل خفيف راحت للجوكر ومضت معاه من ورا محمد. ومن بعد ما سمع منها الكلمتين دول وعينك ما تشوف الا النور، مسكها في الشارع وكان ناوي يعجنها وفضل يزعق لها علشان تقول له على مكان المكتب بتاع الجوكر ويروحوا يفسخوا العقود بسرعة. المفاجأة بقى ان محمد هو كمان بالرغم كل اللي حصل دوت ان هو كمان مضى مع الجوكر عقد الشغل، وما تفهمش ازاي هو اقتنع بالفكرة وبالشغل معاه وصدقه، والفلوس بتاع الشغل عجبته وفكر فيه بالظبط خلاه يوافق بعد ما كان رافض الشغل معاه. المهم ان الجوكر حب يعمل نمرة قصاد محمد وعفاف مع واحد من العيال اللي شغالين معاه، علشان الواحد ده فكر بس يعترض على حاجة معينة في الشغل، حاجة كده زي تهديد علشان لو دماغهم سوحتهم فكروا يعترضوا على حاجة فمصيرهم هيكون نفس مصير الواد اللي اتضرب قدامهم علشان يبقى عبرة ليهم. بعدين رجالة الجوكر خدوه علشان يكملوا عليه باقي الحفلة، ومن بعدها صاحبنا وداهم أوضة الاجتماعات علشان يعرفهم ايه الشغل المطلوب منهم. وعرض قدامهم فيديو لواحدة اسمها نادية برائع، وقال لهم ان الست ديت مكسرة الدنيا على تيك توك وتعبى نص شباب البلد، احنا بقى عايزين نعلي عليها
فقال لهم بما انكم خلاص بقيتوا بتوعي وملكي انا يعني بقيتوا الواجهه بتاعتي، فده لازم يبان عليكم، على لبسكم ومظهركم، انتوا لازم تاكلوا السوق اكل. وحبيبه كملت على كلامه وقالت لازم تتعرفوا على مشاهير كتيره وتتصوروا معاهم علشان الجمهور يعرفكم، وبالتبعيه انتوا كمان هتتشهروا بسرعه. وحبيبه دي يا معلم تبقى المساعده بتاعت الجوكر والمسؤوله عن كل شغله، دراعه اليمين. المهم الجوكر قال لمحمد وعفاف انتوا هتكونوا فاكهه الفريق بتاعنا، روميو وجولييت، وعلشان كده انتوا الاثنين هيكون ليكم حكايه تانيه معانا. واول حاجه عملوها انهم بداوا يغيروا طريقه لبسهم ويهتموا بشكلهم. الحاجه الثانيه حاولوا يتقربوا من المشاهير ويتصوروا معاهم على قد ما يقدروا، وبالفعل قدروا يعملوا كده بس بعد بهدله. ثالث حاجه بقى ان الجوكر طلب من محمد وعفاف انهم يصوروا فيديو كليب سوا استكمالا يعني لباقي الحاجات اللي فاتت. في نفس الوقت ناديه برائع كانت بتغطي عليه يوم ورا التاني، وما زالت هي اللي راكبه الترند لحد دلوقتي. ومن بعد الشهره والفلوس اللي جريت في ايديهم كل واحد فيهم بقى مشغول في حياته الجديده، وما اهتموش للحاجه عواطف اللي بقوا طول الوقت سايبينها لوحدها. ونطلع من اللي حصل ده باهم معلومه، وهي ان عواقب السوشيال ميديا وحشه جدا لو استخدمناها غلط، تلهيك وتشغلك عن اللي حواليك حتى اقرب الناس ليك. وهو ده اللي حصل مع الحاجه عفاف، البيت فاضي عليها وما لقيتش حد جنبها. على زاويه تانيه بنشوف الجوكر قاعد مع فريقه وبياخد قرار جديد في حياتهم، ما خلاص بقى هو اللي بقى متحكم فيهم بفلوسه، والقرار ده يخص محمد وعفاف وجوازهم. وزي ما احنا عارفين ان الاثنين حالتهم ضنك ومن الصعب يعملوا فرح دلوقتي، فالجوكر قرر ان هو اللي يعمل لهم الفرح ويتحمل كل مصاريفه، وفي المقابل طلب منهم يعملوا فرح يقلب التيك توك ويبقى ترند رقم واحد، يعني يعملوا فيه حاجه غريبه، حركات بهلوانيه، حاجه كده اول مره تحصل في اي فرح، فكره تكون بره الصندوق. وعلشان يخلي الحماس مليون رمى لهم كلمه في نص كلامه وقال لهم ان اللي هيجيب ترند اعلى هزود له $10,000 فوق المرتب بتاعه. والكلام ده مش لمحمد وعفاف وبس، لا ده كمان وجهه لعلاء وحسام، يعني عشان لو فكروا انهم يقلبوا رقصات في الفرح وياخدوا الفلوس، اصل ده عادي جدا بالنسبه لهم وعندهم استعداد يعملوه. المهم عندهم يقبضوا في الاخر بغض النظر هيقبضوا الفلوس دي على ايه بالظبط. وتقدر تقول كده ان الجوكر عارف ازاي يلعب بيهم، يمين يمين شمال شمال، واللي مساعده على كده انه عارف نقطه ضعفهم وعارف ازاي يتمكن منها وهي الفلوس. وبالفعل نفذوا طلباته بالحرف وكل واحد فيهم طلع بشكل مريب في الفرح. واللي عايز الفت انتباهك ليه ان الجوكر ما كانش كاسر عينهم بالفلوس وبس، لا ده كمان بالعقود اللي مضوا عليها. وده اللي خلاه يقول لمحمد بقلب جامد يا تنفذ اللي اتطلب منك يا تتحبس. وبناء عليه فمحمد نفذ طلباته وهو مجبور عليها. وزي ما انت شايف قدامك ازاي منظره طلع في الفرح، ده غير علاء اللي كان داخل وفي ايده معزه. وبالفعل كان اغرب فرح على التيك توك وحقق مراد الجوكر وركب الترند. لكن عفاف ومحمد ما سلموش من تقطيم الحاجه عواطف، وبالذات محمد. قالت له هو ده مشروعك اللي كنت ناوي تعمله يا محمد وتساعد بيه الناس؟ يا خيبه املي فيك، سلمت نفسك لواحد بيبيع ويشتري فيك بفلوسه؟ هو ده كلامك ان الفلوس مش كل حاجه بالنسبه لك؟ فقال لها اسكتي، مش الفلوس طلعت كل حاجه واحنا اللي مش واخدين بالنا؟ احنا كنا بنضحك على نفسنا بجمله ان الفلوس مش كل حاجه علشان نهون على نفسنا مش اكتر. وانا كل ما احط ايدي في ايد حد فيهم علشان نسيب الراجل ده ونطلع لقدام الاقيه بيسحبني لورا 1000 خطوه. فعفاف قالت لهم يعني الفلوس والعربيات وشغلنا على النت اسمها رجعنا لورا؟ في اللحظه دي عواطف لقت مفيش فايده من الكلام معاهم وقالت لهم ملعون ابو النت اللي يخليكم كلاب فلوس بالشكل ده. المعلومه هنا ان مش بس الحاجه عواطف اللي شايفه انها اتاذت في عيلتها وخسرت عيالها بسبب النت، ده كمان بنهاوي صاحب محمد هو كمان اتاذى من النت في ابنه اللي بقى عصبي جدا وبيكسر في اي حاجه قدامه لما يسحبوا منه الموبايل، ده غير انه اتضر واتاذى بسبب الالعاب اللي بيلعبها. في اللحظه دي بنهاوي قعد يلوم نفسه ان اللي حصل مع ابنه كان بسببه هو وبسبب طمعه في الفلوس. ساعتها محمد بدا يحس ان الموضوع قرب يخرج عن سيطرتهم، وبدل ما كانوا بيكسبوا من شغلانتهم دي هيبداوا يخسروا ويخسروا بالجامد كمان. يعني خساره بنهاوي كانت في ابنه وخساره محمد وعفاف كانت في الحاجه عواطف. واللي خلى محمد يتاكد انه بيخسر مش بيكسب لما رجع بيته ولقى الجوكر قاعد مع عفاف من غير ما يبلغه، وراح قايل له انا جاي لك في كل خير ما تقلقش، واداهم ظروف فيها البونص اللي سبق وقال لهم عليها بخصوص فرحهم. وقال لهم مبدئيا كده دي المكافاه اللي وعدتكم بيها لان فرحكم كسر الدنيا. ثانيا بقى احنا هنعمل الاقوى من الفرح، الطلاق. ايوه زي ما سمعت كده، الجوكر طلب من محمد وعفاف انهم يطلعوا لايف ويطلق فيه عفاف على الملأ، وقال لهم ان الحوارات دي هي اللي بتاكل مع الناس بتحب الفضايح واللت والعجن والقيل والقال، عايزين يعرفوا عن الغير اكتر ما يعرفوا عن نفسهم، ولو عملتوا كده هتجيبوا ضعف المشاهدات، وضعف المشاهدات يعني ضعف الفلوس، وفكر فيها وانت وشوقك. ولو كان محمد رافض الهبل ده وانه ما ينفعش يهزر في حاجه زي دي، الا ان عفاف موافقه وقابله بيه جدا، وحجتها انها مش عايزه ترجع للفقر مره تانيه، مش عايزه ترجع للعيشه اللي كانت عايشاها ومتمرمطه فيها. اللي عايز اعرفه لك بقى ان الجوكر لما قال لهم تطلقوا قدام الناس ما كانش يقصد الطلاق الفعلي، لا كان قصده انه يقول لها انت طالق هزار يعني، بس قدام الناس هم متطلقين اهو اثاره جدل وخلاص. محمد ده ما كانش عاجبه الوضع ده، خصوصا ان عفاف صممت يطلعوا لايف وينفذوا طلبات الجوكر، فسمع كلامها وكلامه ونفذه بالحرف. اللي اختلف بس انه طلقها بجد وقال لها انت طالق، وقال لها يا ريتنا ما مسكنا فلوس يا عفاف ولا وصلنا للمرحله دي. ولان المصائب لا تاتي فرادى، محمد اكتشف ان هو علاء هي نفسها ناديه برائع، وناديه برائع تبقى علاء، وعلاء عرفهم ان ده شغل بينه وبين الجوكر وما كانش ينفع يقول عليه لاي حد. والانقح من كده انه لا ندمان ولا حاسس بالذنب على اللي عمله،
بالعكس ده ناوي يكمل فيه ومن كل عقله بيقول كده، وكل ده بسبب فلوس الجوكر اللي عمت عليهم. بس من الظاهر كده انها بدات تنبع مصايب على راس الجوكر، وده لان حبيبه ومامتها راحوا لمحمد وكشفوا له مفاجاه خطيره عنه. الست قالت له ان حبيبه لما كانت بتراجع تسجيلات الكاميرات لقت فيديوهات لعفاف وهي بتغير هدومها. اصل الجوكر وقت ما جاب لكم هدوم جديده وطلب منكم تقيسوها كان حاطط كاميرات في الاوضه، وراحت موريه الفيديو وقالت له ان حبيبه مش هتشتغل معاه تاني بعد ما اكتشفوا عنه الحركه القذره دي. فمحمد اخذ بعضه وراح للجوكر وثبته بمسدس لعبه واخذ التسجيلات ومعاهم العود. شوف بقى التاني ردها له ازاي، بلغ عن علاء وخلى الحكومه قبضت عليه بتهمه انتحال شخصيه وخدش حياه، وبعدها كلم محمد وعرفه ان هو اللي عمل كده وان لسه اللي جاي اتقل. بس الاتقل بالنسبه لمحمد ما كانتش تهديدات الجوكر، كانت المصايب اللي بتحصل في عيلته، لانه يا دوب ما لحقش ياخد نفسه من كارثه اخوه لقى كارثه تانيه طبت على دماغه. الحاجه عواطف الضغط زاد عندها وسبب لها جلطه ومحتاجه العمليه في اقرب وقت، والعمليه دي هتكلفه 100,000 جنيه. ساعتها محمد اتاكد ان النت هو السبب في خراب بيتهم وهو السبب ان العيله دي تتفكك، وبناء على اللي حصل محمد قرر ينفذ فكره استوحاها من فيديو شافه على النت، والفيديو ده كان بيقول انهم لو قطعوا كابل النت الاساسي فالنت هيقطع عن مصر كلها. فالراجل شغل دماغه وقرر يعمل كده، خصوصا بعد ما عرف من الفيديو ان الكابل موجود في البحر، وبالفعل قدر ينفذ فكرته وقطع سلك النت بمساعده غواص من طرف بنهاوي وعفاف، وده بعد ما عفاف صلحته واتاسفت له على اللي حصل. وبكده محمد كان فاكر ان اكبر مشاكله اتحلت، لكن بالعكس دي كل حاجه باظت اكتر، وبسبب قطع النت حاجات كتير اتعطلت، اهمها البنوك، خصوصا انه كان محتاج يسحب فلوس علشان يطلع اخوه من الحبس بعد ما يدفع له كفاله، وبدل ما يحلها عقدها اكتر. في النهايه محمد وعفاف قدروا يوصلوا لحل وسط وباعوا الذهب بتاعها وطلعوا علاء من الحبس علشان علاء يخرج ويلبسهم في مصيبه جديده مع الجوكر، لانه راح له وطلب منه 100,000 جنيه علشان عمليه الحاج عواطف، وفي المقابل اداله الدليل اللي هيحبس محمد وهو الفيديو اللي عفاف صورته وهم بيقطعوا السلك. فالجوكر قرر يروح لمحمد، والمره دي كان رايح له في خير، وطلب منه يروح معاه علشان يصلحوا سلك النت، وبالتالي هيقدر يسحب فلوس ويساعدهم بيها. وبالنسبه للفيديو فهو مش محتاجه، وبعد ما اتفقوا وراحوا يصلحوه اكتشفوا ان في حد صلحه، وقبل ما يتحركوا من البحر اتقبض عليهم، وفي الاسم اتفاجئوا ان السلك اللي هم قطعوه كان تبع قريه اسمها قريه نيفين، وده اتصلح عادي. اما اللي قطع الكابل الاساسي فده كان عباره عن تشكيل عصابي كانوا عايزين يقطعوا النت عن مصر وخلاص اتقبض عليهم. وفي المشهد الاخير الدوله وافقت ان محمد ينفذ المشروع بتاعه اللي كان بيحلم بيه، والجوكر اتجوز الحاجه عواطف، وخلص الفيلم.